جبد ستيلو، اللي خسر الهضرة غيتبلوكا. وناري، اللي خسر الهضرة غادي تبلوكا. نقولها بشي لغة اخرى، اللي خسر الهضرة غادي تبلوكا. الله يرضي عليكم ما تشوهوناش. خويا هشام الظرافات، خويا عبد الله، عبد الله، اش غادي نقول لكم، عبد الله المحامي الوحيد aujourd'hui اللي انا كنتسطى عليه. Je t'adore، je t'adore، je t'adore. وعرف بان il y a واحد deux profs à toi qui m'envoyaient des messages pour me dire que tu étais depuis toujours assez tenace. Ah, le monde est petit. ما كنعرفهمش ولكن كيتبعوني، دخلوا عندي قالوا لي tu étais leur élève et اخباركم؟ صحة فطوركم حتى نتوما، كي دوزتو النهار؟ زوين؟ بخير؟ انا ça va، ça va، ça va. Maya، tu peux nous montrer quoi؟ Les lunettes ديالي اللي كنلبس مؤخرا، هادو كاملين اللي عجبوكم، c'est des lunettes شريتهم من كريس كازابلانكا. كريس كاينين في rond-point des sports في كازا، حدا ايف سان لورون. صافي، هاد الموديل الاخراني اللي عجبكم كاملين، c'est le modèle الاخراني ديال كلوي، فيه داك الزرق وفيه transparent وفيه الحمر. voilà، شي حاجة اخرى؟ اللي غيدير البساله هذا مالو؟ Déchargeant. Le live d'Acélédite, c'est pour quand؟ C'est pour maintenant. C'est pour maintenant. Maya, can you tell me about your hair color؟ شنو نقول لك في hair color ديالي؟ صوري، ها صوري، وماشي شي hair color حتى يمكن dans 2 semaines وغادي نصبغ شعري، غنعاود نرجع شي لوين زوين، un bon chocolat، couleur chocolat. لبنى حبيبه ديالي، دي الزين ديالي، سمايا، انا اللي طلبت لك les étapes ديال le divorce. ماشي اليوم تنسى، ماشي، لا، ماشي دابا. دابا نسالي le live ديال سيلوليت ومن بعد نشرح لك اش كاين. خويا غاني الظرافات، Maya، en fait، tu peux nous dire pourquoi tu es adorable when you smile؟ Merci اختي مونيا، الله يكبر بك. اللي كيكتب شي حاجة زوينه، c'est que عينيه وفي le fond ديالو زوين، c'est normal ما يشوف les gens زوينين. Quand tu es aigri، quand tu es mal، quand tu es dans une période sombre، tu vois du sombre. Home Bakery، الله يعطيك الصحة على داكشي اللي صيفط ليا. دخلوا عند هوم بيكري، 10 sur 10، المملحات والبراوني. هي حرام عليك، ما تبقايش تصيفطي ليا اختي، ما تبقايش تفرحي بيا، ها العار. ولكن c'est très très bon. هوم بيكري كازابلانكا، بلاتي انا نيبانغليها لكم، ستيلو خاص. 10 sur 10، très très bon. هي بحال، شوفوا، بحال ملي كتكوني عندك الوقت وكتنوضي طيبي، شي حد اخر غيصاوب لك بريوات زوينين. بنتي عجبوها بزاف بزاف. غيتا حريشي، ma copine حبيبه، demain ma chérie، demain، demain je passe. Tu reviens quand à Paris؟ Dès que ça sera OK. انا راه متبوعه، خاصني نجي لباري، je dois refaire mon check-up، حيت الطبيب كان قال لي خاصك ترجعي. Normalement خصني نرجع الشهر اللي فات pour un check-up باش نعاودو داكشي كامل اللي كان معطاهم والو. وخاص غير يسالي رمضان، الا حلوا لينا les frontières. ما حلوش غادي نمشي quand même. راكم ماشي ما حلوش، c'est-à-dire الا si c'est pas encore OK، je suis obligée de repartir. الا كاين شي طريقه منين نمشيو، il y a toujours des solutions. ايوا مع la nostalgie، c'est le cas pour. الله يحفظكم ليا. شفتوا les photos ديالي؟ راه الصراحة راني في هو نيفي، فمي هو فمي، عيني هما عينيا. السنان وريتهم لكم كي كانوا قبل، راه ما كانوش في شي حاله. غير كيف قلت لكم ديك المره، ردوا البال اللي كيغزز السنان واللي عنده وليداتهم صغار كي يحكوا سنانهم بالليل، ديوهم عند ال dentiste. البيجامات ما جاوبوكش، هو ال week-end je pense، ما كيخدموش نهار الحد. ضعفيتي، حيت شي 3 kilos et demi، ماشي شي حاجه، ولكن عاجباني دابا. انا ما عاجباني فورمتي، بكل الاحوال عاجباني فورمتي. زعما اريد ان احسن من الشكل حيت j'ai pris du ventre، des cuisses، mais زعما je ما مقلقاش، فهمتوا؟ ما مقلقنيش mon corps. حتى كندير sport ديالي، كندير دابا مع vraiment. 30 minutes. Normalement خاصني ندير واحد ساعة ونص، ولكن كندير que 30 minutes. ما فرحانه، mais عاجبني الحال، فهمتي؟ C'est déjà bien. شي اي حاجة درتوها غير واخا 10 minutes و c'est très bien، غير ما تبقاوش ما ديروهاش. Ça bug, non, ça bug pas, Sarah حبيبة, non, ça bug pas. Alors, شوفوا, parlons de forme تي عجباني، parlons de l'acceptation d'un corps اللي ديالي. هادشي عطا لي سيدي ربي، وهادشي كناكل وكندخل. و aujourd'hui والله ما بقيت je pense aussi que ça fait parce que je ne danse pas. كون كنت باقا كنشطح بحال les périodes، بحال les années اللي دازو، غنكون راده بالي مع le poids. واخا كنا من ديما je suis en surpoids، واخا ملي كنت كنشطح j'étais en surpoids، ولكن بخير. دابا زدت واحد، غادي نقول لكم، واحد 10 كيلو على la période العام اللي فات. C'est pas grave، حيدو منها واحد 3 كيلو، دابا كنلعب فيها et c'est OK. زعما je fais en sorte باش la peau وهذوك الفخاد ما نبقاش نحس بهم فما دوك الدويورات، parce que انا اللي ما عاجبنيش ce n'est pas le poids، ماشي الهزان. الهزان انا طويله، جاي معايا وعاجبني، ولكن داك l'aspect ديال الكعيبيبات، كنهضر على peau d'orange، فهموني اش كنقول، هذاك l'aspect اللي مقعبب وديال الكويرات هو اللي ما زوينش، هو اللي كيقلقني، هو اللي مخليني نايضه دابا كندير هادشي. هذاك الشيء اللي كنديرو انا رانا كنوريه لكم. Après صدق ليكم ما صدقش ليكم، شوفوا فين كاينين الثغرات. الا درتي على الاقل نص ساعة la marche في النهار وحركتي شوية وخديتي la cure اللي انا ديما كنصحكم بها على H2O كومبوديا، لان بغيتو ولا كرهتو الخل ديال الهندية c'est un diurétique، بغيتو ولا كرهتو ال café vert c'est un coupe-faim، بغيتو ولا كرهتو les gélules ديال la garcinia cambogia كتهز لك le gras وكتحرقو لك. ايه، ça c'est une vérité scientifique. ولكن تاني ما يمكنش لك تكون اليمنية خدامه مزيان والفم محلول وغديري هادشي وغتقولي que ça va marcher. Bien sûr que ça va pas marcher، ولا غادي يعطيك واحد ال résultat عيان. Aussi كنقول لكم على les crèmes هادو، c'est des bijoux fantaisie من مون بوجي مون، حتى من بعد نبوستيهم ليكم. Regardez، صيفطوا لي هذا ديال DON على سميات بنياتي. صراحة فرحوا la grande aussi la petite، يستاهلوا، c'est très joli. انا عرفتهم غادي يعجبوكم. J'aime bien comment tu es bien comme ça. Oui, là, je suis bien. Et puis, mon chéri adore mes formes. زعما كل كان عندي un chéri اللي من